السلام عليكم خوتي الجزائريين. بعد التصريحات اللي شفناها تاع ساركوزي، وكاين الناس اللي تقول لك على ال gouvernement algérien مازال ما ردش. Bon، انا ما نظنش اللي يرد ومش راح يرد، parce que bon ولادهم كاع هناك ودراهمهم كاع في l'Europe، alors ما يريسكيش دراهم ويريسكي ولادو، وعندهم ديار وعندهم الاخر صوالحهم. هذا هي الاساس تاع اللي المغزى على ما يردوش. على بالنا بلي صوالحهم كاع في فرنسا وفي l'Europe، خاطش علاه لو كان يردوا عليهم كاين l'argent، كاين دراهم اللي مهربينهم هم وجماعتهم يكشفوا عليهم. Alors على هذيك اللي يخافوا على صوالحهم قبل من كلش، وهذا على بالنا به، هذا على بالنا به. وهذا هي، ما تزيدش تحوسوا على يرد ما يردش، ما يردوش عليهم. دراهمهم في اللعب، ديارهم فم، شاريين الديار، ولادهم يقراو فم. هذه هي، ما يردوش عليهم خاطر ضابطينهم في يدهم، خاطر ما عندهمش سيادة في يدهم. كان جا عنده سيادة في يده كان رد عليهم، والشي راه باين، وما كان لازم تحوسوا على ما يردوش على ساركوزي ولا يردوا عليه. جبناء، جبناء على جال صوالحهم يطيحوا بنا، يطيحوا بنا. واش نقولوا؟ ربي يعطينا ساعة الخير ان شاء الله، وما تكسروش ريسانكم يا جزائريين، يردوا ولا ما يردوش، ان شاء الله ربي يجيب لنا رجال ما خير منهم اللي يردوا على فرنسا ويردوا على كاع الحثلاء هذوما. كي تكون الناس يجونا صافيين والناس اللي تخاف من ربي وتخدم بالنية والصفا. وهذه هي، السلام عليكم.